صح. والله شوف، كاين حاجة ممكن حنايا رانا مخسرين فيها بزاف اللاعبين، انا ما درناش جمعية ولا قدماء اللاعبين ولا نقابات تقدر تحمي اللاعبين هذو. نظن بلي هذا الشيء هذا دور اللاعبين دركا اللي لازم يديروا هذا الشيء باش يحموا رواحهم، يحموا اللاعبين اللي يكملوا ال carrière وما يلقاوش من بعد la carrière، parce que après ال carrière هو المشكل. في وسط ال carrière كاين شوية دراهم يدخلوا منا ومنا، mais après ال carrière كاين اللي ما يعرفش يسيرها، اللي ما يعرفش يسيرها نظن بلي الامور شوية تزير عليه. مع رانا في وقت وين دوكا المال اضحى ماشي من الكماليات، اضحى لازم يكون عندك. نتمنوا ان الامور هذو ترجع للنصابها ان شاء الله.